السلام عليكم معكم محمد إبراهيم. La dernière fois كنا درنا لا سوبريسيون درنا الابديت درنا البوست via Node.js et MongoDB ولكن كنا طحنا في ان بروبليم هو ديال لا فاليداسيون ديال لي دوني. سي بوسيبل انني نونفويي هاد لي دوني فيا بوست او لا بوت ولكن يكونوا فيد مثلا او لا يكونوا باغ اكزومبل نيم يكون فيه دي شيفر اكسيتيرا. باغ كونط في هاد لوكا دابا ديال لو كود اللي عندنا ما تنابليكيو حتى شي ريغل دو فاليداسيون وهذا سي ان غرون بروبليم. الوغ سوبوزون حنا بغينا نديرو اون فاليداسيون au niveau ديال البوست او قبل ما نديرو لو بيرسيستونس في لا باز دو دوني اب بوست قبل ما نديرو لا كونستركسيون ديال لوبجي وقبل ما نديرو لا بيرسيستونس خاصنا نديرو لا فاليداسيون. في هذا لوكا هذا عندي مثلا ثلاثه ديال لي شون. لو شون الاولاني هو النيم والاوتر والبرايس. البرايس خاص يكون نمبر وهنايا في النيم بغيتو يكون ريكواير ويكون ريسترينغ والاوتر يكون مثلا اوبليغاتوار ريكواير ولكن ما يكونش سترينغ يقدر يكون الفا نيميريك. اوكي دونك في هذا لوكا عندنا بلان ديال لي فاليداسيون يعني نقدروا نديروا مثلا اون كونديسيون اف لو شون الاولاني خصو يكون اكزيست ويكون نون فيد اند الشون الثاني لا ميم شوز خاص يكون نمبر خاصنا ندبرو على دي فونكسيون اللي تيفيريفيو لو تيب ديال لانفورماسيون اكسيتيرا. دونك هذا ميمكنش نديرو بحال هاد القضيه وكاو كان عندنا بزاف ديال لي زانفورماسيون. دونك من الاحسن اننا تنستعملو واحد لو باكيج ولا ان موديول سميتو جوي. هذا غادي نشوفوه دابا هو هذا غادي تكليكيو عليه وغادي تشوفوا لي ديتاي. الوغ شوفوا غير ويكلي داونلودز يعني شحال من تيليشارجمون درت غير هذا الويكاند هذا تقريبا مليون او لا 2 المليون تيليشارجمون يعني هاد الشوي هذا تيوتيليزيو بزاف لي ديفلوبور. اوكي و لا فيرسون دابا اللي كاينه هي لا فيرسون 13.7 و لي زيشيو اولا لي بروبليم و 72 بروبليم دونك ديجا حلوا لي بروبليم ديالهم. الوغ غنعطيو ان اكزومبل هنايا اننا تنستعملوا واحد لا كلاس سميتها جوي وهاد لا كلاس تنابليكيوها على لي شون اللي بغينا نديرو لهم لا فاليداسيون. شنو تنابليكيو لهم دي ريغل مثلا اليوزر نيم تنابليكيو ليه انه يكون سترينغ الفا نيميريك لو مينيموم يكون 3 caractères le maximum ne dépasse pas 30 caractères et required obligatoire. ok يمكن لينا نابليكيو دي ريجكس او لا دي اكسبرسيون ريغوليير اي اوتر. الوغ باش نزيدو نتعمقو اكثر نقدروا نكليكيو على هادو ليان اي بي اي ريفرنس وغادي دينا لا باج جيت هاب ديال جوي وغادي نلقاو بلان دو فاليداسيون بلان دو ريغل اللي ربما اي حاجه فكرتي فيها غادي تلقاها هنايا parmi هاد لي ريغل اولا لي هيبرز. اوكي و لا دوكيومونطاسيون ا ايتي بيان دوكيومونتي. نديرو ان اكزامبل. الوغ اول حاجه غادي نحاول انستالي ان باكيج. الوغ لو باكيج جوي يسوفي انني نستعمل لانفيت دو كوموند via npm. دونك غادي نحل لانفيت دو كوموند انترن ديال الفي غادي ناخذ ان اوتر prompt كوموند وغادي نيكزيكوتي لا كوموند سويفونت هي npm install سميتو joy وغادي ندير ليه داش سيف باش يتزاد في الديبندنسيز ديال لو بروجي. اوكي مزيان. على قبل ما نكملوا الناس اللي معنا ما كرهتكمش ديروا جيم باش تدعمونا ان شاء الله واللي اول مره تشوف لا فيديو ديالنا نيزيتي با انك تابونا معنا في لاشين باش يوصلك ان شاء الله الجديد. نكملوا دابا هو تانستال عندنا جوي في لا ماشين ديالنا. الوغ ضروري نمشيو نتاكدوا في هذا الباكيج تاع جيزون واش ديجا تانتيغرا ولا لا. دونك غادي نلقاو في الديبندنسيز تري بيان ولا فيرسون اللي شفنا قبيله هي هذه انستالات عندنا اللي هي 13.7 كلشي مزيان تري بيان. الوغ هنا عندي هاد لاباج نو انغيستري نحاول انغيستري ما تنساوش تبقاو ديما تانغيستري لي باج ديالكم. الوغ باش نيتيليزي جوي عندي في البروجي ديالي اولا مع الاكسبريس جيس او مونغو دي بي غادي ندير ليه ريكواير. دونك غادي ندير ريكواير جوي نكتبوها مينيسكول. اوكي et après غادي نافيكتي لو كونتوني ديالها اون فاريابل كونست. لا فاريابل غنسميها جوي افيك جي ماجيسكول. علاش؟ لانه تنعرف بان هاد الريكواير تترتورني ليا اون كلاس. très bien. alors فين بغيت ندير لا فاليداسيون بغيت نديرها avant la persistance. دونك غادي نجي هنايا وغادي نستعمل اون فاريابل غنسميها const مثلا course validate. اوكي وغادي نديرو هنايا ان اوبجي. هاد لوبجي شنو فيه؟
اول حاجه لي شون اللي غادي نستقبل عن طريق الريك شنو غيكون فيهم؟ غيكون فيهم نيم. هاد نيم بغيت يكون اول حاجه string دونك غنستعمل لا كلاس joy دوت هما تعطيني هنايا كاع لي ميثود بوسيبل غادي ندير انايا string اللي هما سو سون دي ميثود عندي في لا كلاس. بغيت نابليكي اوسي لو مينيموم ما يديباسي ما يكونش قل من 3 لي كاركتير ويكون اوبليغاتوار دونك ندير required هي سيت اون ميثود تاع ميم شوز. يمكن لينا نستعمل نابليكي دي ريغل على لو دوزيام مثلا اوتر نابليكي عليه لا ريغل فيا جوي لا ريغل مثلا required. بون كيما شفتو قبيله راه كاينين بلين ديال لي هيلبرز اولا ديال لي ريغل اللي يمكن لكم تابليكيو على لي شون ديالكم. الوغ بالنسبه للبرايس غادي نابليكي عليه ونابليكي عليه بلو بريسيزامون نمبر ولا بغينا نديروه require يمكن لينا نديروه require. ما تنساوش ان هادو سو سون دي هيلبرز اللي هما عباره على دي ميثود. اوكي الوغ دابا بغيت نفاليدي. الوغ باش غادي نفاليدي كي غادي ندير تو سامبلومون كاينه عندنا واحد لا ميثود في جوي دونك نديرو جوي دوت فاليديت. هاد فاليديت شوفو هنايا شنو تيقول ليا فيها جوج ديال لي زارغيمون لي فالور اي لو شيما ديالي على لي شون اللي تابليكاو ليهم لي ريغل. دونك اول حاجه لي زانفورماسيون اللي غادي نجيبهم من بريك دوت بادي et après le schéma ديالي اولا لي ريغل ابليكيت على لي شون دونك غادي ندوزهم هنا. الوغ هاد لا ميثود اللي هي validate ريتورني ان اوبجي اللي فيه دو سوز اوبجي فيه لو روتور ديال لي زيرور ايرورز وفيه values. اوكي دونك غادي ندير انا هنايا if اولا نقدر نريكوبيري result ونحاولوا نشوفوا لو ريزولتا. اجي نشوفوا معايا الريزولتا. غادي ندير واحد الكونسول اولا نستعمل response.send وندوز هنا الريزولت باش نشوفوا لو ريزولتا. راه من الاحسن ندير هنا واحد الريتيرن باش يوقف لو سكريبت. هادشي هذا فين كاين او نيفو ديال البوست. يلا اجيو معايا نشوفوا الريزولت. نمشيو للبوستمان نمشيو للبوستمان ونحيد مثلا نيم نخليه فيد send. alors probablement كاين اون ايرور غادي نرجع ونشوف لانفيت دو كوموند ديالي اللي هو انترن الاولاني باج 1. alors شوفوا معايا هنا كاين اون ايرور. شوفوا شنو هي هاد ليغور هنايا تيقول ليا جو integer is not a function ما تعرفش integer. alors peut-être que انايا تستعمل دابا لا فيرسيون جديده وما فيهاش انتيجر. ديجا كنا تنخدموا بها صافي لونطون. غادي نحاول نحيد هنايا الانتيجر ونستعمل غير نمبر. alors l'ancien nouveau envoyé via send. فوالا شوفوا معايا الريزولت اللي كاين هنايا. كاين عندي ان اوبجي سميتو ايرور فيه بليزيور انفورماسيون وكاين عندي الفاليو. دونك انا اللي تيهمني هنايا هو الايرور سيتادير الا كانت عندي اون فاريابل سميتها ايرور دونك راه كاين ان ميساج ديرور. الوغ باش نافيشيو لو ميساج ديرور تو سامبلومون غادي نستعمل انايا هنايا هاد الريزولت نعرف فيها الا كان بروبليم غيكون فيها واحد لا فالور سميتها ريزولت ايرور ريزولت ايرور هنايا ايرور. دونك غادي نفيريفي الا كانت اش غادي ندير الا كانت غادي نريتورني ريسبونس دوت ستاتيو. لو ستاتيو شنو غيكون هنايا هو 400. اوكي انه بيد ريكويست كاين ان بروبليم او نيفو ديال لي زانفورماسيون انفويي ومن بعد غادي نونفويي ان ميساج. شنو الميساج اللي غادي نونفويي؟ تو سامبلومون هو لو ميساج ديرور. لو ميساج ديرور الا شفتو في الريزولتا غنكتب بعدا ريزولت دوت ايرور. كاين واحد لاتريبي سميتو ديتيلز نشوفو مزيان. شوفو معايا هنا ديتيلز اللي هو ان تابلو عاد فيها ميساج. طري بيان دونك غادي نقول له هنايا ديتيلز اللي هو ان
ان تابلو بروميي اليمون غناخد منه الميساج. اوكي الا ما كانش لي غير دونك تو باس، تقدر ديك الساعه من بعد ما كاينش حتى شي مشكل تكمل لو تريتمون. لو نحبس دابا هاد الروتورن هادي ونشوفوا واش غادي افيشي ليغور ولا لا. غادي نرجع دابا عاوتاني اونكور اون فوا، ما خاصوش يبقى افيشي لي هادشي كامل، خاصو افيشي غير ميساج ديالو بوحدو. دونك دوك فوالا name is not allowed to be empty. اوكي تري بيان، جو بونس راكم فهمتو مزيان. الوغ غادي نحاول نرجع دابا لي دوني، نرجع ليهم باش نشوفوا واش شي ابليكي فيكتيفمون داكشي ولا لا. غادي ندير هنايا نيم ديال شي كورس مثلا جي كويري. دابا خاصني اون فوا جو كليك سور ساند خاصو يدوز، كاينش مشكل. فوالا شوف هنايا هو جينيرالي الاي دي سيتادير كو ايتي بيرسيستي في لا باز دو دوني سون بروبليم. دونك الى حيدت كاع كاريمون انا لو شون ساشون انا كو دايرو ريكواير، خاصو دابا يطلع لي ديال ريكواير. شوفوا هنا الريزولتا نيم از ريكوايرد. دونك تياخد اون كونسيديراسيون كاع هاد لي ريك اللي تنابليكيو هنايا على هاد لي شون هادو. الوغ نتمنى تكونوا فهمتوا واستوعبتوا مزيان هاد القضيه هادي. علاش درت لكم هاد لو كور؟ هاد لو كور درتو حيت تنشوف كاينين دي ديفلوبور مين ستاك او لا دي ديفلوبور نود جي اس هما تيستعملوش بحال هاد لي باكيج اللي هما بوبولير وغادي يفيدوهم بزاف في ديرون لا بروغراماسيون ولا لو ديفلوبمون فيا مين ستاك. دايوغ دونك انا راه لونسيت واحد لا فورماسيون ان شاء الله غادي تكون على نود جي اس، غادي تكون لو 3 اي لو 4 اي لو 10 اي لو 11 نوفمبر. بالنسبه للناس اللي بغاو يديروا لانسكريبسيون غادي تلقاو لي زانفورماسيون في لابارتي ديسكريبسيون. لا فورماسيون غادي تكون في حي الرياض في الرباط دو ويكاند كما كيكون سبت وحد وسبت وحد لو 3 لو 4 اي لو 10 اي لو 11. مرحبا بكم معنا. دونك اللي بغا يدير لانسكريبسيون سوف انه عيط عليه في نيميرو التليفون غتلقاو في بارتي ديسكريبسيون. كان معكم محمد ابراهيم، دعمونا بلايك، ولا كنتو اول مره تشوفوا لي فيديو ديالنا اشتركوا في القناه. السلام عليكم.